السلام عليكم ورحمة الله. بالنسبة لهاد الوصفة فهي وصفة رائعة بزاف وكنحتاجوها في وقيته ديال البرد، كنعالجو بها نزلات البرد والسعال. خصوصا عندنا الأطفال مكنبغيوش يكتروا لهم في الأدوية. نحتاجو اللفت كيف ما كتشوفوا معايا، كنحكوه في حكاكة عادية، كنديرو شي قرعة الساج. وبالنسبة للمقدار أنا ضفت 4 الملعقات صغار ديال سنيدة، كنسد عليهم وغنخليهم يباتوا ليلة أولا 5 السوايع. ملي كيبات هذاك الخليط كنصفيه كيف تشوفوا معايا، كيجي بحال السيرو. كنصفيه وكنستعملو بشفاء ان شاء الله.